السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معنا واحد لي بيزا فيه بروبليم تاع فيبراسيون تاع موتور كما تشوفوا، فيها الغاز. موتور هنا يفيبري غاز و ايسونس. المهم بريميرمون بديت لها بلاشين فيريفيت لها الكراج، هذه معاودة ريفيزيون على كل حال، معاودة ريفيزيون جديدة. المهم دار لها ريفيزيون، عاود لها بريسك كلشي جديد. كما تشوفوا هنا كسرولو الفوسكيلاس منا وعاودو سوداوهالو. عندو لي فوي تاع الزيت منا، وعندو الفيبراسيون هادو. المهم كي تبعت انايا لقيت البوبينه تضرب نورمال، كما تشوفوا ها لا شومبر دو هذه البوبينه هاي تضرب نورمال عادي. تستي تمام. المهم لقيتلو انا الشومبر هذه اللي مش قاعده تضرب. الانجيكتور كيف كي نحيه كي كاين، تستيتلو مام الانجيكتور كما تشوفوا هنا الانجيكتور هو يجيب السينيال، يجيب الموا من الكالكيلاتور. كي تستيتو هنا الانجيكتور كما تشوفوا كما تشوفوا كلينيوتي عادي، صافي يجيب عادي السينيال من الكالكيلاتور. درك انا واش بقى لي نفيريفي. بقى لي بريميرمون نفيريفيلو، نشوف على البوجي، نشوف له البوجي ونشوف له الانجيكتور. بون هنايا حينا لي بوجي كما تشوفوا، لي بوجي جدد وشيوا. المهم شي يحرقو مليح. هادي الدو، شوفوا الدو كيفاه. تروازيام شوية، الكاتريام حتى هي شوية. هنا راه نديرو تيست كومبريسيون. صافا هذه الان مدت لنا 15. صافا هذه عطاتنا 13. هنا مع التروازيام روح. صافا عطاتنا 10.5. هذه ضعيفة. مع الكاتريام نروح. صافا 14. لقينالو الساعة بابيون مسخ برسك ما سيبريمي كما تشوفوا. نيطوايولو الساعة البابيون ونشوفو. اروح بسم الله. صافا بون هنايا فيريفينالو لا بريسيون تاع لا بومب ايسونس، لقيناها ناقصة، لقيناها 2 بار. دير لي تشوف كونتاكت، نحيو عاود دير كونتاكت. شوفوا هنا شحال مدت عاود. لا بومب تاعو تبان ضعيفة. واش نديرو هنايا؟ نحيو طراش نشوفو زيت تاع ليسونس، نشوفو الصفاية نتاعها لتحت، ونبدلوها طراش بوحدة اخرى ونشوفو. بون هذه لا بومب راني نحيتها تاعها.
اللي كانت تمد الدوبار، وهذه نحيناها من سيارة أخرى مليحة. هذه تمد قريب 4 بار. نسيوها نشوفو. هذيك سيناها لقيناها تمد قريب 4 بار. مازال الموتور يفيبري.